السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس برنامج مايكروسوفت اوفيس اكسل. نحن في الدرس رقم 13. قدامنا الطابلو من طبيعة الحال، كتبنا لي دوني باش ما نضيعوش الوقت. غنمشيو مباشرة للإجابة على الأسئلة. هاد لابلاج ديال موين ان نسميوها موين ان، دونك غنسيليكسيونيو، غادي نجيو هنايا نعطيو لو نور اللي بغينا وغنديرو اونطري باش كنفاليديو. موين دو ميم شوز، نسميها موين دو اونطري. موين اس او بار اكزومبل، غادي نسميوها موين اس او. علاش انا تنعاود نموديفي لي نور؟ حيتاش الا فتيتا عطيتي ان نور اون بلاج دو دوني تيبقى عاقل عليها، ما تيخصكش تبقى تعاود لو ميم نون، دونك تيخصك تموديفي لو نون باش يقبلوا لك، قبل تغينومي تاني لا بلاج، حيت ميمكنلكش تنومي بليزيور بلاج بلو ميم نون، هادشي ميمكنش. بطبيعة الحال نمشيو مباشرة للإجابة على يعني الكالكول. نحسبو لا موين هنايا طريقة سهلة كي كنا شفنا في الدروس السابقة. دوبل كليك نحسبو لا موين دو، كي ندير كونترول 3 اي 4 وندوبل كليك نحسبو لا موين اس. بطبيعة الحال باردون، نحسبو لا موين 3 على الموين اس. فوالا الموين ديال 5 و 6 نديرو ندوبل كليك عاد. فوالا على الموين اس، دونك هادي سميتها موين 3. يعني هاد لابلاج غنموديفي لو نون ديالها، غنسميها موين 3. هادي غنسميها موين اس او، موين اس او. فوالا نمشيو مباشرة ندراسو الطابلو ديالنا على الشكل اللي غادي نوريكم. نقصو بعدا شويه في لازوم باش يبان لي طابلو كامل. نسيليكسيونيو الطابلو ديالنا على هاد الشكل، نديرو توت لي بوردور، نسونطرو كلشي في الوسط. الفالور ديالنا اللي عندنا نزيدو واحد دو شيفر ابخي لا فيرغول. نحاولو في لا بريزونطاسيون إليمينيو هاد دو كولون اللي عندنا هنا، نديرو فيزيوني، تيبقى لنا ديال الموين. إليمينيو هاد جوج خرين، نديرو الكونترول عاود، تيبقى ديال الموين دو. إليمينيو ديال كونترول 5 و 6، تيبقى ديال موين 3 مع موين اس. فوالا كتلاحظوا هنا عندي لا موين لو نومبر دو فالور، عندي لو ماكسيموم لي كارتي بلا فاريونس. بطبيعة الحال هادو كنحسبوهم اوني لي زون دي فونكسيون في الاكسل اللي غادي نشوفوهم دروكا. كنقادو لا ميزون فورم ديال الطابلو ديالنا مزيان، نسجلوه باش ما يضيعوش لي دوني ديالي. دونك هذا نسميوه اش تي بي 13 enregistré. فوالا دونك نمشيو مباشرة نحسبو الموين اس. موين اس بطبيعة الحال راه باين، هو كنديرو ايكال، كنحل لا بارونتيز، كناخد الموين 1 بلس الموين 2 بلس الموين 3، تنسد لا بارونتيز، تنديفيزي بار 3 اونطري باش كنحصل على لا موين ديال السيمستر. تنغوكوبي فيغ لو با، تنقصو لي ديسيمال، تنخليو دو شيفر ابخي لا فيرغول. بطبيعة الحال كيبقى لي نحسب لا موين ديال شاك موين بطبيعة الحال. دونك غادي نمشي لا فونكسيون هنايا، نقول ليه موين اونطري. ولكن الا رجعنا للدرس قال لي calculer à l'aide de la fonction sous total la moyenne بلا فونكسيون سو توتال. يعني غنمشي في اكس نقلب على الفونكسيون سو توتال،
ندير هنا تو كليكي وندير اس فونكسيون سو توتال هي هادي وندير اوكي. هاد لا فونكسيون سو توتال تنخدمو بها ونيتيزون دي ريفيرونس، يعني في لاكاز 1 كنديرو لا بلاج دو دوني، في لاكاز 2 كنديرو لا ريفيرونس ديال لا فونكسيون اللي بغينا نحسبوها. مثلا بالنسبه لهنايا بغينا نحسبو لا موين، لا ريفيرونس ديال الموين هي لو شيفر 1، يعني كندير لو شيفر 1 هي لا ريفيرونس ديال الموين. بالنسبه لي نيميرو دو فونكسيون هنا كنسيليكسيونو البلاج دو دوني اللي بغينا نحسبو لا موين ديالها، بي كنديرو اونطري. اش كيقول لي هنايا؟ La formule que vous avez tapée contient une erreur. Ok. Donc, là, نعاودو نجيبو لا فونكسيون نديرو لي ديرنيير يوتيليزي كطلع لي اخر وحده استعملت سو توتال. باردون نيميرو دو فونكسيون دونك غنديرو هنايا فين غنديرو 1، وفي لو نيميرو ديال لي ريفيرونس هنا فين غادي نسيليكسيونيو لا بلاج دوني ديالنا. دونك انا اللي قلبت ليه في الاول، يعني في لاكاز 1 كنديرو يعني لا فونكسيون اللي بغينا نحسبو، يعني لا ريفيرونس ديالها. في لاكاز 2 كنسيليكسيونيو لا بلاج دو دوني تنديرو اوكي. ها هو حسب ليا حسب ليا لا موين ديال موين 1. ميم شوز هنايا، دونك غادي نديرو موين باردون فونكسيون ديالنا اللي خدامين بها اصلا، لا ممكن تنكمل كولوم بكولوم. هنا عندي لو نومبر دو فالور دائما بلا فونكسيون سو توتال. نومبر دو فالور هنايا لا ريفيرونس ديالها هي 3، دونك غندير 3. فاش كندير ليه 3 كيعرف بلي بغيت لو نومبر دو فالور، دونك غنسيليكسيوني لا بلاج دو دوني ديالي وغيعطيني 20 يعني لو نومبر دو ستاجير اللي عندي. بالنسبه لو ماكسيموم دائما بلا فونكسيون سو توتال. لا ريفيرونس ديالو ماكسيموم هي لو شيفر 4، دونك كنسيليكسيوني ليه لا بلاج دو دوني كما العاده في اوكي. بالنسبه لي كارت تيب دائما بلا فونكسيون سو توتال. لي كارت تيب عندها لا ريفيرونس 7، دونك كنمشيو نسيليكسيونيو لونسومبل لي فالور ديالي اوكي. بالنسبه لا فاريونس، لا فاريونس دائما بالسو توتال، دونك غنحسبو بلا فاريونس. دونك عندها لو نيميرو 10 في لا ريفيرونس لا بلاج دو دوني كما العاده في اوكي. هكذا غنكون ساليت يعني الاجابه على هاد يعني الدرس. باقي لي فقط يعني نفس الشيء بالنسبه للموين 2 والموين 3 والموين اس. يكفي انني يعني نغوكوبيي، لكن مادام ان عندي هنايا فيزيوني دونك غنحيد فيزيوني، نغوكوبيي لا فورمول ديالي كيعطيني لي زوطخ شيفر، كنإليميني من طبيعة الحال هادو اللي ما بغيتش. ميم شوز هنايا، دونك غادي نحيد هاد فيزيوني ونغوكوبيي لي فورمول ديالي باش ما نضيعش الوقت، ونحيد كونترول 5 مع 6. فوالا هكذا غنكون ديجا كملت يعني الإجابة على الدرس. يبقى فقط هنايا نموديفي ليه، يعني باش تكون الإجابة صحيحة نموديفي ليه لو نو ديال هنا عندي موين 2 دونك خصني نموديفيها، ندير ليه هنا موين 2 اونطري ونغوكوبيي لا فورمول باردون. موين 2 دائما
فوالا. بالنسبة للكرة الأخرى دونك كنموديفي ندير موين 3 بطبيعة الحال باش ميعطينيش لي ميم فالور. موين 3 يعني لا ريفيرونس لي سميت. فوالا ميم شوز هنايا غنسمي سميتو موين اس او. دونك اس او موين اس او. دونك هنايا لاحظنا دونك غنعاودو هاد لاكاز قلنا غنجيبو لا فونكسيون سو توتال. لا ريفيرونس 1 هي ديال لا موين كنسيليكسيوني لي فالور اللي عندي. نومبر دو فالور دائما بلا فونكسيون سو توتال هي دونك نومبر دو فالور هي لا ريفيرونس 3. كنسيليكسيوني لونسومبل ديال لي فالور لا باج دوني ديالي. بالنسبة للنومبر دو فالور عندي لا ريفيرونس 4. فوالا. بالنسبة لي كارت تيب دايما بالفونكسيون سو توتال لي كارت تيب كنديرو دونك لا ريفيرونس 7. فوالا. عاود سو توتال لا ريفيرونس 10. هكذا كنكونوا سالينا الشق الأول من الدرس الجديد. استنوني في التتمة الدرس اللاحق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.